اللي عمره ما ضحك مع نوال اسكندر عنده ما يضحك. المخلوقة جات في ضيفة حصة لقات روحها في حصلة. ما نطولش عليكم، شوفوا وصل. Bonsoir، مساء الخير عليكم، مرحبا بكم في تحويسه في بابور. اليوم نوال اسكندر et Mister AB seront nos invités et le thème اللي حنهضروا عليه اليوم هو le thème تاع الحراقه. C'est un sujet un peu délicat، بصح هذه هي malheureusement. نوال اسكندر، مرحبا بك. بك وهلا، على سلامتك. Merci. Ça va, c'est un honneur de vous avoir dans notre émission sur Dzair TV. ربي يخليك. Merci. AB، مرحبا بك encore une fois. ياسمين، مساء الخير نوال. سلامتك. Vraiment انا عجبني بزاف البلاطو، هذه حاجة جديدة و bien وسط البحر. جاسمين باينة، شغل باينة كيما نقولوا كيفاه. ميرسي، الله ينورك يعيشك. Donc حنا chaque thème on ramène les témoins اللي عاشوا اللحظة هذه، كيما اللحظة تاع الحرقة. اليوم à nos côtés كاين زوج اللي صح صارت لهم وحرقوا يعني بنفسهم. مساء الخير عليكم ومرحبا بكم وميرسي اللي جيتونا، وانا فرحانين كي استضفيناكم parce que واش نقولوا لكم، صح كانت فيكم الشجاعه، بصح يعني الشيء هذا ماشي مليح، وحنايا nos artistes حيسمعوا لكم وحنسمعوا النصائح ديالهم ورأي ديالهم. لو كان برك تلخصنا يعني كيفاش جاتك l'idée تروح؟ L'idée عيط لي واحد حبيبي مستغانم، قال لك واحد يدي حراقه من تما 7 ملايين وجد دراهم ارواح. قلت انا واحد صاحبي منا المستغانم، وصلنا مستغانم قلنا ريحهم في القهوه، جا السيد قالنا هذا اللي يديكم، اللي يخلص علينا واحد واللي يدي مع بينا واحد. احنا في 8 ماشي بابور كيما هذا، كان بوطي هكا فيه موتور من اللور هكذا، l'essence بالجيريكا، جابو في الليل، طلعنا خرج بينا. كان معنا واحد صغير ولد واحد 16 في عمره هكذايا. كان معاكم في كان معنا في الفلوكه. ما غير خرجنا واحد 10 كيلومتر ولا تقلق، عيط لدارهم حكمونا. وانت كيفاش صارت لك؟ كنت قاعد في القهوة normal، قهوة اسمها البحري. هذا وقتوش من هاد، علاش درت القهوة البحري؟ قال لي انا كنت بحار هكذا من بحرية. قلت له est-ce que عندي contact؟ عطاني تليفون، عيط لواحد قال لي voilà نفريها لك، عطيت له دراهم هكذا. ركبنا بين 14 كي قلعنا هكذا. 14 كنتو في 14. فكيفاش انت ريسكيت، ما خفت ما؟ يا اختي ما يحس بالجبره غير اللي عافس عليها، وقلبي كان محروق، لا غالب نخدم نستما وبعت لك. انت عندك quatre diplômes. Diplômes، les diplômes تاعي ندير لهم فوتوكوبي وندير cornet وندير في الكوكب فيها. من دخلت على هو زعما كش واحد يخدمني، زعما كاش كادر ولا يخدمني. نوال، واش تقولي هذا ال sujet؟ Finalement تقلبت بينا، راح تقلبت بينا الفلوكه وكذا، ماتوا سبع صحابي الله يرحمهم. ربي يرحمهم. وكنت انا شابك في هذيك الشمعة هذيك وربي سترني الحمد لله. الحمد لله يا ربي، الحمد لله. نوال، واش تقولي على هاد؟ انا كي نسمع هكذا كي الحضارة وهذاك ضيع، ربي يستركم ولا اللي ماتوا ربي يرحمهم، وانتم ما تعاودوهاش، يعني ما كوش راح تروحوا بعيد، ما تقدرش تعرف واش راهو كاتب لك. بس انت en tant que maman. ما نقدرش انا، déjà كي قال لي ماتوا سبعة خلاص راني مت الشر. واش نقول لك جاسمين؟ Surtout لا صغار. كيما نقولوا بدون تجريح ولا خوتي العزاز. Parce que انا pour moi هذا c'est un suicide وحده، و même temps الانسان لازم يدير روحو في بلاصة les jeunes هادو. C'est pour ça انا la chanson تاعي هذه تاع الحراقه. Justement انت غنيت على الحراقه. سميتها les kamikazes تاع البحر. واش نقول؟ نقول les kamikazes تاع البحر راهم داروا زدمه في وسط البحر، والقلب ولا anti-balles راهم زدموا في وسط البحر، القلب يخبط مشوكي كي تفكر يماه ينضر، تحلو هذيك الدمعة mais بصح c'est trop tard، impossible يولي ما راهوش راكب في car، الغربة بنت المحنة تشعل في القلوب بالنار، même تروح دير التاويل ما تعيط ولي الدار، ولا اخرتها موت روحوا لمولانا القهار. شايفه كيف انا اختي نوال؟ انا كيما نقولوا شغل حسيت بهم، تقمص الشخصية ديالهم، حسيت بهم، حسيت بهم. واش نقول لك انا، الحاجة اللي نقولها الله يجيب الخير هذا معك. لا ان شاء الله، كما قال الانسان ما حتى ولو يعني كانوا مشاكل ربي يفرج، بصح باش تريسكي surtout واحد لا كان متزوج ولا عنده دراري، parce que ماشي غير les jeunes لم يحرقوا. لمي مات، لمي مات Déjà انت تحرق من bon الا مت. قال راك مت، ويماك تقعد محروقة طول حياتها، حياتها كاع هي محروقة. لا لا راك غلط يا خويا العزيز، اسمح لي يا خويا العزيز. حنا on va faire une petite pause، d'accord؟ je vous propose d'apprécier le clip تاع مستر ابي اللي هضر على هذه تحويسه في البابور. شحال راكي calme يا نوال، معليش شوفي الكليب، هنا يقول لك الشغل مليح يطول وجديد راه جايك. تعاودها كون زعما تقدر تعاودها. اسمعي يا خويا وعلاه، لا لا والله والو. قلت له فيه l'essence البابور. لا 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 bien sûr فيه l'essence، واش رانا نتمشاو ولا ما فيهش l'essence؟ تروح هكا بين فرنسا normal. نروحو بين اسبانيا، اسبانيا اسبانيا قريبه. جاتك تروح واحد كيما هذا، l'occasion واحد كيما هذا. صح عندك الحق، درك تروحي لاسبانيا. ماشي هذا، كمل بينا. ماشي هذا. اسمع، قال لك فيها l'essence، فيها l'essence. خلي حتى واحد يبوشي، خلي حتى واحد يبوشي تما، ريح تما كي يقول لك جبد ما تخليها تسد هذاك، ما تخليش يبوش. تيا ما تهدرش كامل تيا. لا لا ما كان والو يا اخو، ما كان لا mission لا والو. جبد l'essence، جبد l'essence، l'essence. لا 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 خو. اسمع. لا لا. ايش غدير؟ اش غدير؟ اش غدير؟ بوجي واحد شاعل النار. حرقوا هادي. هي نقول لك خويا، هي نقول لك، هي نقول لك، هي نقول لك جنة. هذه يما. خويا هي نقول لك بالعقل بالعقل. كنت bien يا خو، من قبل كنت bien. هي نقول لك انت راك كيما قال اسنا، راك تبان وليد فاميليا، ما تلعبش هذا اللعب. شوف راك صرات لك déjà، قلت يومين هي نقول لك خويا انا وعي ماتوا حنا نزيدوا نموتوا. بصح هي نفهمك. سقسيها منين جابتهم. لا لا نموت وحده. بصح هي نقول لك انت راك صغير جاي للدنيا، داركم يماك، خمم على يماك، خمم على. بصح يا خويا العزيز حنا عندنا دراري. يا خويا حنا واش بيك؟ وانت même لا ياسمين وين تعرفيهم؟ الفيسبوك كيف تجيب بيهم؟ الفيسبوك تجيب بيهم، الفيسبوك جاسمين تعرفوا الفيسبوك تجيب بيهم. ايه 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 ربي روح يدك، اطرق ليه، اطرق ليه، يدك، يدك، اطرق ليه. واحد مسلك منك يا نوال. اطرق ليه، اطرق ليه، اطرق، اطرق ليه. في وجهك caméra cachée، caméra cachée، caméra cachée في وجهك. شوفي ما هذه هي نوال اختي، غير الكاميرا المخفيه تحويسه في بابور. بصح كنتي هايلة ويعطيك الصحة، فحله تاع الصح. عندنا واخدينا الضرب. يا جدو حسن قطب، ما نامنكش، ما نامنكش، ما نامنكش، ما نامنكش. خطيني خطيني خطيني. يا اختي العزيزة بس كان رايحة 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 ندي حقي في الدنيا هنا قبل ما نروح. بصح انا هذاك شكون اللي خفت؟ انا خفت هذا بان لي قبيح، قلت هذا ساهل نسيك شو هكذا. قالوا لي بلاك ناوي يحكموك، قلت لهم لا راني نحفر بابور ماشي هكا. شو مختوني تشوفوني. بصح انت نعسيتك، انت نضل نعس فيك، خطيني نضل نعس فيك يا ناس. جدو حسن وين كاميرا؟ قال لي نصدم لك العرس ونديرها لك. عبت في العراس des fois نتوسوس كي نشوف عفسه هكذا حبست ولا يقولوا لي مادام السنة حتى تدخل العروسة، des fois نقعد يجيني في راسي نعرفو خداع، نقعد هكذا مع روحي ما نقول حتى الواه، ما نقولش كاع l'orchestre، مع روحي نشوف العروسة بطات ونقول شوف وقسي احيدي لي عفسه. وزادوا خلعوني قالوا لي بالك جدو حسن m'a avertie، قلت sûr parce que حلف فيا يعطيك الصحة. لا اسكندر لا كنتي ضحية تحويسة في بابور. اليوم انا traité le sujet تاع الحرقة واللي تهضر معاك قلت نحرق روحك. واش نصيحة تقدمها les fans ديالها في رمضان ان شاء الله؟ شوف يا bon اش راح نقول، راني جاية يا خويا نقول لكم برك يعطيكم الصحة بصح بزاف. نحب ننبه برك يعني خاوتي ولادي، يعني هاد la jeunesse اللي طالعه. هاد الحراقه اللي يتوسوسوا يحبوا يروحوا، انا نقول لهم معليش قعدوا في بلادكم، بلادكم شابه وبلادكم مليحة وراهي تزيد وتسقم وراهي تروح وتسقم والحمد لله كثر خير ربي. évitez هاد المشاكل، évitez الحراقه حتى هي ما تحركش. 1 2 3 viva l'Algérie، bien sûr viva l'Algérie. ونزيد نقول حاجة بلي حنا caméra cachée c'est pas notre faute، parce que كاين وين يقول لك بدالوكم بزاف ما caméra cachée ما فقدوش. يا ناس والله ما تقدري تفيقي وما تقدرش تفيق، parce que حنا نجو خدامين يعيطوا لي على خدمة obligé نجي، الله غالب. نشكركم يعطيكم الصحه، merci beaucoup. جدي حسن الواعر، oui صحاب فطوركم، صحاب رمضانكم، العقوبة كل عام ان شاء الله يا ربي، وكل عام نجي نطلع عليكم. واش تحبوني ندير؟ الله غالب.